4 شهور التالي كليتوا لي وجهي كيفاش نسافر وما نهزش اختي معايا. فكرت اللي سحر ما عندهاش فيزا. وهذوما تعليقاتكم اللي خليتوهم لي تحت الفيديو، فقررت ناخذ بخاطركم ونهزها معايا ال voyage الجاي. خدينا rendez-vous باش ناخذ الفيزا وهذه كانت النتيجه. الحمد لله. وريني وريني، سامحيني مرتاح، انت رجعت شوية فارغه. بدينا التحضيرات بين البوسطة والقباضة، واخر مرحلة كانت تعبية الدبش، وما نحكي لكمش عاد على ال bagage. هنا كنا متحمسين برشا، ووقت الطيارة بدا يقرب بشوية بشوية والحماس يطلع معاه اكثر واكثر. عدينا ليلة كاملة واحنا متحمسين ونحكيو على ال activities اللي باش نعملوهم في ال voyage. هنا خدينا تاكسي للمطار، وكما تراو فرحانين ومتحمسين على الاخر. الثنية كانت طويلة شوية بما انه ال voyage من مطار تونس قرطاج واحنا خرجنا من سوسة، لكن قصرناها بشوية تصاور، شوية فيديوهات، وكالعادة احاديث على ال voyage اللي ما توفاش. واخيرا بدينا نشوفوا في مطار تونس قرطاج من بعيد، والفرحة كانت ما تتوصفش. صحيح كنا فرحانين برشا، لكن شوفوا حالتنا بعد السخانة وبعد ال trajet اللي عديناه. هذا الكل ما يمنعش اللي احنا متحمسين ومتشوقين. هنا باش نخليكم مع الكواليس اللي عشناهم في المطار، واستناونا في فيديو جاي وبداية الرحلة. Stay tuned. باهي، رحلتنا. طلعوا ال destination في ال comment وعنا ليكم مفاجأة كبيرة. يا حكي لنا شو حالتنا، شو حالتنا grave. ها. جينا رحلة قبل الرحلة، عدينا رحلة وحدنا. سحر عشان بكتب جان. ما هي بالي وحدي. كنا نخدموا في المطار احلى. هاي عشان نزي بعد. ها. نحسب.